بطل تطرقع صوابعك والا هيجيلك خشونه في المفاصل. الجمله دي اكيد سمعتها من والدك او والدتك، بس هل فعلا دي معلومه طبيه صحيحه؟ الصوت اللي بتسمعه ده لا هو عظم بيتكسر ولا غضاريف بتتاكل، دي بروسيس اسمها الكافيتيشن. انت بس لما بتطرقع صباعك الضغط جوه السائل الزلالي اللي في مفاصلك بيتغير، ففي فقاعات غاز بتكون جوه السائل الزلالي ده بتفرقع، فده اللي بيسمعك الصوت اللي انت عارفه. وفي تجربه جديره بالذكر لدكتور دونالد انجر، قعد يطرقع صوابعه لمده 60 سنه في ايد واحده والايد الثانيه لا، بعد ال 60 سنه ما لقاش اي فرق بين الايد دي والايد دي. ولو انت بتحب تطرقع صوابعك مفيش مشكله طالما ما بتحسش بالم او مفيش حاجه غريبه بتحصل، يعني اللي هو التقطيع العاديه. وما تنساش تبعت الفيديو ده لوالدك او والدتك اللي كانوا بيقولوا لك المعلومه دي.